إلى هنا تنتهي نشرتنا الإخبارية، ولكن قبل الختام دعوة للتفاؤل بالحياة. حياتي أنا حدك شو ما صار، وبلبنان كل العالم حدك، شو ما تعوز دق عباب الجارة. أهلا برامي، في مجال أستعير خبز من عندك؟ أكيد أنا عندي خبز، عندي أبيض، عندي أسمر، عندي باكيت. إذا القطعة كانت أكبر الحي كله حدك. وإذا كنت وحدك رح تلاقي مين يحط إيده معك. خليها عنك الضيف ولو. حياتي بكرة رح تكبر وتشوف إنه وين ما تكون بلبنان دايما في لبناني حدك. بنك بيبلوس حدك، تفائل بالحياة.